الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى. يقول في سؤاله: نسيت أنوي الصيام وتذكرت بعد الظهر فليصح صومي؟ نسيت تنوي الصيام في رمضان. النية في صوم الفريضة تختلف عن النية في صوم النافلة. النية في صوم النافلة يجوز لك أن تنوي الصيام للنافلة في أي وقت من أوقات النهار ما لم تكن قد أحدثت ما يبطل الصوم. يعني يجوز لصيام النافلة أن تكون النية بعد الظهر أو بعد العصر. أما في صيام الفريضة فلا بد أن تبيت النية، والنية محلها القلب ومعناها القصد. فإذا نسيت أن تنوي للصيام في شهر رمضان وجب عليك أن تكمل يومك ثم تعيد يوما بعده قضاء. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. السؤال الثاني يقول: أحيانا يدخل جوفي بعض الماء أثناء الوضوء، فما صحة الصوم؟ يدخل جوفك كما ذكرت بعض قطرات الماء أثناء الوضوء. المسلم ينبغي عليه أن يعلم أن المبالغة في الاستنشاق وقيل في المضمضة كذلك مستحبة، لما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم: وبالغ في الاستنشاق ما لم تكن صائما. وجاء عن سفيان الثوري: وبالغ في المضمضة والاستنشاق ما لم تكن صائما. ففي غير الصيام الإنسان يبالغ في المضمضة والاستنشاق، أما وهو صائم فلا يجوز له أن يبالغ لا في المضمضة ولا في الاستنشاق. وإذا حدث ذلك منه ودخلت قطرات الماء جوفه وهو صائم، في هذه الحالة يتم صومه تعظيما لرمضان ثم يقضي يوما بعد رمضان. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. يقول في سؤاله: في بعض الأيام أصبح جنبا ولم أغتسل إلا أثناء النهار، الذي عليه جمهور العلماء وعليه كذلك الإجماع أن المسلم إذا استيقظ من نومه في نهار رمضان وكان جنبا من جماع أو غيره يتم صومه ويغتسل ويتم صومه وصومه صحيح. وهذا هو الذي عليه الأمر بالنسبة للفتوى، يتم صومه، وإن كانت هناك كراهة لترك الصلاة وتأخيرها عن وقتها، إلا أنه قد غلب عليه النوم أو ما إلى ذلك، فعليه عندما يستيقظ أن يغتسل وأن يتم صومه وصومه صحيح في هذه الحالة. السؤال بعد ذلك: هل يثاب المسلم على السحور؟ نعم، السحور أوصانا به النبي عليه الصلاة والسلام وقال: تسحروا فإن في السحور بركة. وأيضا كذلك المسلم يدور حيث تدور الشريعة، الكتاب والسنة، وسنة سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام في هذا الأمر واضحة. دعانا إلى تناول وجبة السحور لأنه وكأنه يحرص عليك أيها المسلم وأيتها المسلمة، لأن الإنسان إذا تناول السحور
فإن في السحور بركة. وأيضا كذلك فإن السحور يعين المرء على الصيام ويقويه بدنيا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا